باش نفهموا الطبيعة والتاريخ والسيكولوجيه ديالنا، خاصنا نفهموا شنو كان تيدور في الريوس ديال جدودنا الصياده وقاطفي الثمار. في تقريبا التاريخ كامل ديال النوع ديالنا كنا عايشين بحال المخاله. يلا في 200 عام الاخيرة باش بدا العدد تيزيد ديال الناس اللي ولاو تيعيشوا بخدمة ديال البيرو ولا خدمة ديال عندهم شي مهنة ولا تجارة ولا شي حاجة بحال هكا. 10,000 عام اللي قبل هاد 200 عام كانوا اغلب ال Homo sapiens فلاحة وسراحه. هاد 10,000 عام اللي كنا فيها فلاحة وسراحه وهاد 200 عام الاخرى راهم والو بالمقارنة مع عشرات الالاف ديال السنين اللي عاشوا فيهم جدودنا كصياده وقاطفي ثمار. هاد قاطفي ثمار طلعت ليا شوية في راسي، غنبقى نقول المخاله. يعني هاد 10,000 عام اللي عاشوا فيها جدودنا صياده ومخاله تيمخلوا. العلماء ديال السيكولوجيه التطوريه تيقولوا لنا ان بزاف ديال الخصائص الاجتماعية والسيكولوجيه ديالنا اليوم تطورات في ذاك الوقت، هذاك الوقت الطويل اللي كان قبل من الثورة الزراعية. حتى الدماغ ديالنا متأقلم مع حياة ديال الصيد وقطف الثمار ديال التميخيل. التغذية ديالنا، المشاكل ديالنا، السكس ديالنا، كلهم النتيجة ديال التفاعل ديال هاد دماغ الصياده والمخاله مع المحيط اللي تبدل تماما على شحال هادي. المدن الكبيرة، الطيارات، التليفونات، الكمبيوترات، هاد المحيط اللي تيعطينا موارد اكثر وتيعطينا عمر اطول من اي génération قبل منا، ولكن في نفس الوقت تيحسسنا بالعزله وبالاكتئاب. باش نفهموا علاش هادشي وقع لينا، الناس ديال علم النفس التطوري تيقولوا لينا خاصنا نقلبوا في العالم القديم ديال الصياده والمخاله، اللي هو العالم اللي صنعنا وصنع البيئة اللي مازال عايشين فيها. علاش الناس اليوم تيعطيو قتله الماكلة اللي فيها les calories بزاف واخا هي ماشي صحية؟ علاش عندنا كارثة ديال السمنة في المجتمعات الغنية واللي تتنتشر بشوية بشوية في الدول النامية؟ علاش عزيز علينا ناكلوا الحلوة، ناكلوا الماكلة الميدمه اللي فيها les calories بزاف؟ علاش ما نقدروش نعرفوا علاش الا ما رجعناش للعادات الغذائية ديال جدودنا القدام؟ في المناطق اللي عاشوا فيها جدودنا كانت قليله الماكلة اللي فيها les calories بزاف، والماكله عموما كانت قليله. جدودنا كان عندهم normalement غير نوع واحد ديال الفواكه. الا شي واحد فيهم كان غادي شي نهار ولقى شي مثلا شي شجرة ديال الكرموس، فاحسن حاجة يقدر يديرها هي ياكل اكبر قدر ممكن قبل ما تجي شي جماعة القروده ويخويو الشجرة من الكرموس. هاد الغريزة ديال التهام الماكلة اللي فيها les calories بزاف تبرمجات في الجينات ديالنا. فاليوم تنعيشوا في عمارات عالية وعندنا ثلاجات معمرين بالماكله، ولكن ال ADN ديالنا مازال تتفكر بنفس الطريقة ديال الوقت د جدودنا. داكشي علاش الا لقيتي la glace في الثلاجة، لقيتي شي قرعه ديال كوكا، تتزرب عليهم. الفكرة ديال هاد بين قوسين الجين ديال التخمة فكرة منتشرة ومقبوله، ولكن كاين فرضيات اخرى اللي فيها خلاف. مثلا واحد الفرضية تتقول ان المجموعات ديال الانسان القديم ما كانتش فيهم علاقات زوجيه، ما كانش فيهم des couples monogames، يعني واحد العائلة اللي متكونه من راجل واحد ومراة واحدة. كان كل شيء مفتوح مترع، لا علاقات زوجيه، لا ملكية خاصة، لا حتى العلاقات ابويه ما كايناش. فالمراة في هاد المجموعات كانت عندها علاقات جنسية متعددة مع رجال وعيالات في نفس الوقت، وكاع الافراد ديال المجموعة تيعاونوا هاد المراة في التربية ديال ولادها. بما ان الرجال ما كانش عندهم الامكانية باش يعرفوا واش هما الاباء ديال هاد الدراري هادو. اذا كل شيء كان تيعاون بواحد الطريقة متكافئة. هاد الهضرة هادي راه ماشي من الخيال، هاد القضية كاينه بصح. مثلا عند اقرب الاقارب ديالنا الشمبانزي والبونوبو، بل كاين هاد القضية حتى عند بعض المجتمعات الانسانية اليوم، مثلا عند بعض القبائل الهندية. هاد المجتمعات هادي تيامنوا بفكره الابوة الجماعية. هاد الايمان هذا تيقول ان الطفل ما تيتولدش من المني ديال راجل واحد، ولكن من خليط ديال الماني ديال عدد من الرجال. عند هاد المجتمعات المراة اللي الا بغات تكون ذكية هي اللي تدير الجنس مع بزاف د الرجال، خاصة من تتكون حامله، باش الطفل ديالها يستافد من دوك les qualités، يستافد من ال qualité ديال les qualités ديال كل راجل نعسات معاه. يعني الطفل غادي يستافد من داك الصياد الماهر، غادي يستافد من داك المحارب الشجاع، يعني كل واحد يعطيه شي حاجة، داك الشاعر، داك الرومانسي. اللي تيأيدوا هاد الفرضية ديال ان الانسان القديم كان تيعيش بهاد الطريقة، هاد الطريقة الجماعية، تيقولوا ان في المجتمع ديالنا اليوم الخيانات اللي كاينه في الزواج والنسبه الكبيرة ديال الطلاق اللي تنشوفوا، بلا ما نهضروا على المشاكل الزوجية اللي تيعانيوا منها الكبار والصغار، تيقولوا ان سبب هذا الشيء كامل هو اننا بززنا على الانسان انه يعيش في علاقة فيها مراة وحده وراجل واحد. وتيقولوا بان هذه القضية هذه ضد ال software البيولوجية ديالنا. طبعا بزاف ديال العلماء تيرفضوا هذه الفرضية هذه، وتيقولوا ان الاسر ديال راجل واحد ومراة وحده وعلاقة جنسية غير بيناتهم بجوج كما هو معروف اليوم هو الاصل في السلوك الانساني. بالنسبة للمجتمعات القديمة ديال الصياده والمخاله، فهاد المجتمعات هادو كانوا تيتشاركوا في كل شيء. واش ما تيعنيش هذا ان الاصل هو خلوطه؟ هاد العلماء هادو تيقول لك لا، تيقول لك واخا كانوا متشاركين، كان كل couple ووليداتو تينشوا على كبالتهم. يعني كل couple واخا هو داخل يعني مشترك في كل شيء، ولكن تيحافظ على ديك الاسرة الصغيرة ديالو. اللي تيأكد هذا الشيء بالنسبة لهاد العلماء هو ان الاغلبية الساحقة ديال المجتمعات اليوم هكا عايشين، يعني مراة وحده راجل واحد تيكونوا اسره وتيغيروا على بعضياتهم وعلى وليداتهم. يعني حتى في المستوى السياسي تتلقى في بعض الدول ان السلطة تتورث من اب لولده. باش نحلوا هذا الخلاف اللي كاين بالباحثين، خاصنا نفهموا الجانب الجنسي والاجتماعي والسياسي ديالنا. خاصنا نفهموا كيفاش جدودنا كانوا عايشين، خاصنا نفهموا كيفاش كان ال homo sapiens عايش في الفترة ما بين الثورة الإدراكية اللي وقعت هذه 70,000 سنة تقريبا، والبداية ديال الثورة الزراعية هذه 12,000 سنة تقريبا، يعني ما بين 70,000 سنة و 12,000 سنة. للأسف ما عندناش معلومات يقينية على الحياة ديال جدودنا. يعني حتى هاد الخلاف على الحياة الزوجية اللي هضرنا عليه راه ما واقفش على أدلة دامغة، ما عندناش شي حاجة مكتوبة، ما عندناش شي سجل مكتوب من الفترة بين الثورة الإدراكية والثورة الزراعية، ما كاين والو. يعني السجل الأحفوري فيه غير العظام والأدوات الحجرية. أي حاجة خلاوها الناس في هذه الفترة هذه إلا ما كانتش من الحجر بحال الخشب والجلد ولا القصب، أغلبها ضاع. واحد النقطة على الهامش، ديك الفكرة اللي عندنا على الناس أنهم قبل من الثورة الزراعية كانوا عايشين في عصر حجري، هذه فكرة غلطة. المفروض ذاك العصر هذاك نسميوه العصر الخشبي، لأن أغلب الأدوات اللي كانوا تيستعملوا الصيادة المخالة كانت مصوبة من الخشب ماشي من الحجر. باش نديروا واحد ال reconstruction، واحد إعادة التركيب ديال الحياة اللي عاشوها جدودنا عن طريق داكشي اللي خلاو موراهم، مسألة ماشي سهلة، بالعكس صعيبة. كاين واحد الفرق كبير بين حياة هاد الناس القدام وحياة الأحفاد ديالهم، سواء الأحفاد اللي عاشوا الثورة الزراعية ولا الاحفاد اللي عاشوا في الثورة الصناعية. هاد جدودنا القدام ما كانش عندهم قطع اثرية كثيرة. الا جينا نشوفوا حياتنا بالمقارنة معهم، كل واحد فينا تيجمع في حياته ملايين الاشياء، يعني من الطوموبيلات والديور حتى الدفاتر والكراطن وداكشي الصغير. ما كاين تقريبا حتى شي نشاط تنديروه ولا شي قناعات ولا شي مشاعر اللي ما عندهاش شي مقابل مادي تنستعملوه. مثلا في المجال ديال التغذية تنستعملوا واحد الكم هائل ديال الادوات، عندنا الماعن، عندنا الوزينات ديال الماكلة، عندنا وسائل النقل اللي تنقلوا الماكلة، في اللعب ديالنا تنستعملوا العجب ديال الحوايج، يعني من الكارطه الملاعب الرياضية تتهز عشرات الالاف ديال الناس. اي حاجة في حياتنا عندها واحد المقابل مادي تنعبروا به على داكشي اللي تنحسوا به، ولا داكشي اللي تنامنوا به، ولا داكشي اللي حتى في العلاقات العاطفية والجنسيه ديالنا تنستعملوا المجوهرات، تنستعملوا الناموسيات، تنستعملوا الحوايج سكسي، تنستعملوا العوازل الطبية، حفلات ديال الزواج، القاعات، الفنادق. في الديانات عندنا دور العبادة، كنائس، جوامع، معابد، كتب مقدسة، الشمع، الصلبان. هاد اللعيبات اللي معمرين حياتنا فوقاش تيبانوا لينا؟ حتى تنبغيو مثلا نرحلوا، هنا تيبان لك شحال جامع ديال الحاجات. الناس القدام قبل من الثورة الزراعية، هاد الصياده المخاله كانوا ديما تيتنقلوا، ديما راحلين، مرة في الشهر، مرة في السيمانة، بعض المرات كاع كل نهار. شنو تيهزوا معاهم؟ كاع داكشي اللي عندهم تيهزوه فوق ظهرهم وتيمشي. ما كان عندهم لا خدمات ديال الرحيل، لا كاميوات، لا كرارس، لا حيوانات يهزوا فوقها الحمل. داكشي علاش اي حاجة كانوا تيملكوها كانت حاجة ضرورية. هذا تيعني ان الحياة العاطفية، الحياة الدينية، كلشي كانت خاوية من اشياء مادية تتعبر عليها. الا قارنا داكشي اللي هما خلاو بداكشي اللي خلينا حنا، يقدر يجي مثلا عالم اثار من بعد 100,000 سنة من اليوم، بكل سهولة يقدر يكون واحد الصورة واضحة على حياتنا. باش تكون صوره على الطقوس والعقائد ديال جدودنا الصياده المخاله، هذه بحال واحد المهمة impossible، بحال واحد المهمة مستحيلة. لكن من بين الحلول لهاد المشكلة هذه هو اننا نقدروا ندرسوا المجتمعات الحديثة ديال اليوم ونستنتجوا منها كيفاش كانت الحياة ديال جدودنا. طبعا خصنا نحضيو مسالة الاستنتاجات، ماشي سهلة، ما تقدرش تنقز من واحد المجتمع حديث وتستنتج كيفاش كانت الحياة ديال مجتمع قديم، يعني خص شوية ديال الحضر. زيد على هذا ان المجتمعات القديمة كانت متنوعة بزاف، وهذا التنوع كان عنده اسباب، من بينها المناخ او نوع المجتمعات اللي محيطه بك، وكان كذلك تنوع اللي فقط نتيجة ديال الثورة الادراكيه. هذه الثورة الادراكيه اللي كما شفنا قبل جعلات من الانسان انه يخلق واحد الواقع متخيل. الاوروبيين من وصلوا لاستراليا لقاو ما بين 300,000 و 700,000 ديال الصياده المخاله من السكان الاصليين ديال استراليا. هاد الصياده المخاله كانوا مجموعين في تقريبا 200 حتى 600 قبيلة. هاد القبائل هادو كل قبيلة فيهم كان عندها لغة خاصة بها، عندها دين خاص بها، عندها عادات وطقوس واعراف خاصة بها. كاين قبائل اللي تتهتم فقط بشجرة العائلة ديال الاب، كاين قبائل اللي تتهتم بشجرة العائلة ديال الام، كاين اللي تتهتم بالانتماء ديال الارض، كاين اللي تتهتم بالانتماء ديال الدين. فنقدروا نستنتجوا من هاد السكان الاصليين ديال استراليا، نقدروا نستنتجوا ان جدودنا القدام صياده المخاله كانوا تا هما بحال هكا، يعني دوك 5 المليون ولا يعني ما بين 5 المليون حتى 8 المليون اللي كانوا عايشين قبل من الثورة الزراعية، اكيد انهم كانوا موزعين في الاف ديال القبائل، عندهم الاف ديال اللغات، عندهم الاف ديال الثقافات. الثورة الادراكيه اعطاتهم الامكانية وخا يكونوا عايشين في نفس البيئة انهم يخلقوا واحد الواقع متخيل. مختلف على القبائل الاخرى اللي دايرة بهم. هذا الواقع المتخيل ترتب عليه معايير وقيم مختلفة. إلا رجعنا دابا 30,000 سنة في الزمن، محتمل جدا أننا نلقاو في منطقة صغيرة، المنطقة صغيرة نلقاو فيها مثلا جوج ديال القبائل عايشين في منطقة صغيرة، قبيلة عنيفة وقبيلة مسالمة، وحدة تتعبد للأرواح اللي تتحرس القبيلة بالرقص والغناء، والأخرى تتصوب أصنام خشبية، وحدة تتقبل علاقات مثلية والأخرى تترفضها. فكما تتشوفوا ما نقدروش نعمموا في الاستنتاجات ديالنا. الإمكانيات ديال أنماط حياة مختلفة كثيرة بزاف. يعني ديك الهضرة اللي تنسمعوا على الطريقة الطبيعية ديال الحياة، هذه هضرة خاوية، لأن الثورة الإدراكية حلات الباب على مصراعيه لطرق حياة مختلفة. طريقة الحياة هي نتيجة ديال اختيارات اختارهم الهومو سابيان.